النهارده هعمل فيديو مختلف شويه. عن ايه؟ عن الاكل كتير. اكل كتير كده. طيب ليه دلوقتي في ناس كتير دلوقتي مهتمين بالاكل الكوري، وفي اماكن كتير جدا بقت بتوفر اللي هو النودلز، راميون، زي ما كل واحد بيختلف تسميته من حته للتانيه. ماشي، كل الاسامي تختلف ولكن يجتمع ان هو طعمهم حلو جدا. لكن انا هعمل فيديو كل يوم تقريبا هاكل فيه حاجه واوصف لكم الحاجه وتعمل ازاي ببساطه، علشان صدق او لا تصدق السعرات اللي فيه حوالي 400 او 500 سعر. فكل الامهات والخالته والعمته وكل حاجه لا تقلقوا، الرامن والاندومي الحاجات دي كلها لا يسبب السرطان، دي اشاعه لا تقلقوا. النوع اللي انا هجربه النهارده هو، نبدا حاجه خفيفه شويه، هو النوع اللي هو الجامبيو. هوريكم بيتعمل ازاي. المفروض ان هي دي علبه علشان الواحد ما يتعبش وما يجيبش ان هو الحله اللي بيعمل فيها الرامن والكلام ده كله. هي تعليماته بسيطه جدا. النوع ده عامل ازاي؟ شوربه، يعني ايه؟ يعني بيبقى فيه ميه، في انواع تانية مبيبقاش فيها ميه، في انواع تانية بعد ما احنا بنشيلها بنرجعها للنار وحاجات كتير كده. طيب ببساطه طريقته مكتوبه الناحيه دي، اللي هو هوريكم عامل ازاي اهو. المفروض ان ده جامبو في حجمه اكبر شويه يعني، فانا هضيف عليه المكونات دي وهصب الميه مسحوق. يا اما المسحوق ده بيبقى زي البودر، يا اما ناشف شويه زي ما احنا شايفين، والناحيه الثانيه معايا زي اللي هي الخضروات المجففه اللي هي بتديله نكهه واحنا بناكل. فدلوقتي هضيف الميه السخنه لغايه المفروض العلامه هي هنا. بس انا نفسي بعمل حركه بسيطه قبل ما اقفل، ان هي بحاول ان نفسي كده اغطس. تمام، الحاجات دي كلها اللي هي المسحوق نفسه واغطي بس. دلوقتي المفروض 3 دقايق عدوا، لازم نكون متاكدين هو مقفول كويس جدا من الناحيه دي والناحيه دي، فبنحط ساعات عليه حاجه عشان يقفل. المفروض ده شكله. زي ما احنا شايفين كده. هنحاول دلوقتي ان احنا نقلب علشان لو في اي حاجه من البهارات بتاعته دي ما دابتش. زي ما نشوف الميه بقت قليله حاجه اكتر. هجربه دلوقتي واشوف هل هو طعمه عامل ازاي يا ترى. هجربه دلوقتي. المفروض نايس. حضر دايما معانا مناديل. المهم طعمه عامل ازاي؟ انا جربت حاجات زي دي قبل كده فانا اقدر اوصفه دلوقتي. اولا هو مش حراق، هو هوت اند سبايسي فليفر جامبو نودلز. اوكي، المفروض ان هو بطعم الحار والبهارات، ولكن هو مقارنه بكل النودلز التانية اللي احنا عارفينها لا هو مش حراق، يعتبر مش حراق. التوابل اللي فيه كويسه، كميته تعتبر كويسه. هو يعتبر مفيد شويه لان هو فيه يعتبر زي ما قلت اللي هو الخضار المجفف. تجربتي معاه تعتبر، هل هجربه تاني؟ والله هو علشان ده جامبو فيعتبر اغلى من التانيين سيكا يعني، ولكن هو حلو فممكن اجربه. والعبوه بتاعته مش محتاج ان انا يعني اروح كده، ممكن اخده في اي حته، في الرحلات، في السفر، في حاجه. الناس اللي بيسافروا ومش لاقيين مثلا اكل حلال اول ما ينزلوا او غيره، الناس اللي عايزه تجرب، لا ده طعمه حلو ويشبع. هل هجربه تاني؟ ليه؟ انا بحب. النهارده عندنا اعمل ايه الاول؟ غالبا هعمل ده عشان انا ما اكلتوش قبل كده. النوع ده تقريبا من المفضلين عندي. النوع ده من النوع اللي بيتحط على النار زي ما هو محطوط هنا. هنا بيتحط حوالي 3 دقايق و30 ثانيه. تمام، هوريكم الطريقه بتاعته دلوقتي بالظبط. في ناس كتير بتعمل الانواع دي غلط. انا هجيب ايه؟ هنجيب ميه حوالي 600 جرام. 600 جرام يعني قد ايه؟ قد ازازه ميه صغيره. نعملها بالمقياس بتاعنا. ويفضل دايما ان احنا يبقى عندنا زي يعني وعاء صغير، حله صغنونه كده، دي اللي بيتعمل فيها الرامن دايما، علشان ايه؟ تبقى جاهزه لينا وكيوت، ونبقى عارفين معيار الميه فيها بعينينا بعد كده قد ايه. تمام، هنعمل ايه بقى؟ هنجيب ده، هيكون المكونات بتاعته الاول. ماشي، هنسخن الميه. لازم الميه تكون بتغلي جدا، يعني بتغلي وعدى على غليانها مثلا دقيقه، بتغلي قوي اول ما احنا نسيبها. طبعا دي الشطه، واصلا اسمه فولكانو يعني. فليكس اللي بتبقى معايا، سواء بقى سمسم او اعشاب البحر او ورق كيم، اي حاجه. تمام، هو كده خلاص من جوه. نعمل ايه؟ هنسخن ميه كويس جدا، هنحط فيها 3 دقايق. ماشي، هما كاتبين هنا 3 دقايق ونص او 30 ثانيه بالظبط، احنا هنسيبه 3 دقايق و30 ثانيه بالظبط في الميه اللي بتغلي. تمام، بعد ما نخلص بنروح رافعينه. ماشي، وحاطين اللي هو الصوص اللي معاه. زي دلوقتي الخطوات نعمل ايه؟ شايفين الميه بتغلي تمام، نحط فيها ونغطيه زي ما احنا شايفين كده سوا. تمام، هنفضي الميه بزياده ونسيب حوالي 7 معالق صغننه. انا هنا شلت الميه على جنب عشان لو عايزه ازود زياده تبقى موجوده، بس يبقى مقدار الميه اللي عليها صح. زي ما احنا شايفين الميه قل جدا جدا. دلوقتي هحط شطه
عشان هو على قد ايه. نعمل ايه؟ هنسيبها نص دقيقة كمان تشرب المية والصوص يبقى عليها. كده تعرفوا فين في الطبق. كده بعد 30 ثانية. فكرة جميل أوي، عايزة أحط الصوص. بس ده دلوقتي منظره. المكرونة باينة في طعمها حلو أوي. هي مش معجنة. أنا نسيت إن أنا أضيف التوابل. استنى. بس المنظر تحفة تحفة. أنيو. خلي بالكوا النهاردة أكتر نوع أنا بحبه. هو ده مهما آكل هو النوع المفضل ليا. ليه هو مفضل ليا؟ ليه هو حلو؟ ليه ناس كتير جربته وشكرت فيه؟ طيب اولا هو اول حاجه فيه ان هو دائري حرفيا، بيبقى سهل جدا ان هو يتحط في حله مثلا او وعاء صغنن على قده. النوع الخامه بتاعته حلوه جدا، يعني ما بيعجنش. النوع المكونات نفسه حلو، المكونات نفسها هو بيتكون من كذا حاجه: شطه ماشي، والجبنه وسمسم، واللي هي الاعشاب الصغيره بتتقطع اللي هي بتتحط على الوش. تمام. ايه المميز فيه؟ النكهه بتاعته، النكهه اللي هي فتحت اهو ندور كده. وده الكيس التاني اللي بيبقى فيه المسحوق، ده كيس الشطة المعتاد. طيب تعالوا بس نلقي نظرة كده. هو اصلا كيوت جدا جدا. ايه ده؟ المهم ايه المميز فيه؟ ان هو المفروض طعم الجبنة اللي معاه طعم غني كتير. كيس كبير مليان مسحوق من الجبنة والاعشاب والسمسم مجتمعين سوا، مش حبة قليلين. في انواع تانية النوع بالظبط ما بيكملش نص الكيس ده، لا انت حرفيا واحنا بناكل بنحس بطعم الجبنة. ماشي كده. بعمل ايه؟ بنضيف الصوص. انا بضيف نص الكيس بس، وبقلب وبخليها على النار دايما دايما دايما. لما نحط شطه بنخليها على النار في حوالي من نص دقيقه لدقيقه، علشان لما بنحط الشطه لوحدها بتبقى شطه ولسه عليه ده شويه ميه، بتحس الميه ما اندمجتش، الشطه نزلت تحت. لكن لما احنا بنحطه والشطه تبدا تستوي معاه كده، ناس بيعملوا الخطوه دي على طريقتين معينين. ايه هما؟ كيس الجبنه، يا اما في الاخر خالص بنحط كيس الجبنه، يعني بعد ما احنا نخلص الخطوه بتاعه الشطه تمام وخلاص طلعنا الرامن بره في الطبق بتاعنا والكلام ده كله، وحطينا اللي هو نحط ده على الوش تمام ونقلب بس كده. تمام. انا مش بحب قوي كده، جربته وحسيت ان هو ده مش الستايل بتاعي. طيب انا بعمل ايه شخصيا؟ والشطه بتستوي بفرغ معاها الكيس ده ماشي، واسيب كله يندمج مع بعض في الطعم، يعني كله كده مع بعض اهو ماشي. ممكن اسيب بس حبه صغيرين جدا في الاخر، يعني مثلا لو انا حطيت 90 مثلا او 80% من الكيس، اسيب اخر حبه كده صغيرين واعمله تمام، بحيث ان هو يدي الرشه اللي على الوش كده في الاخر، طعم مركز قوي اللي على الوش، ولكن الطعم كله تاني يبقى مندمج سوا، وكل جزء من الرامن يبقى اوكي في الطعم بتاعه. تمام. بص هعمل الطريقه زي اللي انا نزلتها قبل كده ماشي، عشان تبقى انتوا عارفينها. طب هي دي الطريقه المعتاده اللي احنا هنعملها. لو في خطوه زياده هتلاقوني انا بصورها وصوركم في الاخر اقول لكم رايي، مع ان انا طبعا انا جربت كتير جدا وده حرفيا احسن حاجه. يعني بصوا ولا اشهر بصراحه. انا بقول لكم رايي كمان حاجه بسيطه. انا عايزه اقول رايي، هو حرفيا زي ما قلت من المفضلين بتاعي. النكهه بتاعته غنيه جدا، الجبنه اللي فيه مش حادقه، فيه نسبه سكر كده صغيره، يعني كانه عامل زي طعم الشيدر، ولكن فيه نسبه سكر صغيره. في انواع تانية بتبقى حادقه اكتر من كده، لا هو مش حادق بالعكس، تناغم كل حاجه سوا. حتى الشطه بتاعته نوع اللي هو الكربو، انا كل ما اقول كربو او اشوف الكلمه افتكر كاربونارا بتاعت جيمينا كلنا عارفينها. 토니 몬타나? 오! 까르보나라. 라지몬달라. 까르보나라. 라지보. فهو حتى الصوص بتاعه بيتباع حاليا بره لوحده، مميز، له نكهه مميزه بصراحه. هل كل الانواع اللي انا بجربها دي وهجربها تاني والكلام ده كله، هل يستحقوا فعلا ان انا ادفع فيهم فلوس واشتريهم؟ في انواع انا بحس ان هي ايوه يدفع فيها، زي النوع ده، وجبه متكامله، طعم حاجه كده حرفيا تعمل مزاج، حاجه مختلفه تماما عن اللي اتعملت او اتاكلت قبل كده بالطرق اللي هي العاديه. كل حاجه فيها مختلفه، من اول العجينه لطريقتها للسوا للصوص للجبنه، كل حاجه مختلفه، حتى شويه الاعشاب اللي بتبقى فيه دي، لا حرفيا يستاهل التجربه. مش بس كده. طيب هل كل الانواع عجبها؟ انا بعمل لكم الفيديو ده علشان تبقوا عارفين رايي، طعمه ميال لايه، هل اجيبه ولا لا. ممكن انتوا بتشوفوا تقولوا مثلا النوع ده لا انا هجيبه واجربه، نوع تاني لا لا مش مفضل عندي، او في ناس مثلا ما بتحبش السي فود، في انواع هجربها مثلا بالسي فود
مثلا. في ناس ما بتحبش الحاجه اللي هي الحراقه، انا قلت لهم حتى الحاجه لو حراقه ممكن يستحملوا يعني سنه شويه عشان ده اللي بيدي طعم، اوكي جربوا الحاجات دي. في ناس عندي لا يمكن يحطوا حاجه حراقه فوقهم، فلا يبقى هو ده مش النوع بتاعهم. في ناس ما بتحبش الحاجات الا لما تكون حراقه جدا، خلاص جو اهيد. فعشان كده انتوا لما تشوفوا الفيديو ده هتقرروا، هتبقوا عارفين ايه النوع اللي انا عايزه، ايه الحاجه اللي انا عايزه اجربها. تعيش التجربه معايا طبعا، مش بس الحاجات اللي هي الكوري بس عشان دي، لكن قريب برضه هعمل حاجات كتير، ان انا بعمل حاجات كتير سكين كير وماسكات حاجات كوري استنوني دايما في حاجات كيوت كمان، حاجات كيوت. ده الانستجرام بتاعي، متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب دايما. النهارده عامله لك كده على السريع احتفالا ان انا هاكل ده النوع ده اللي هو من اسود نوعين جوه كيوت كده، بس اكيد مش كيوت دلوقتي. اول مره جربت، انا كنت جربت النوع الاصفر، لكن اول مره في حياتي كلها كنت متحمسه جدا ان انا اجرب رامن كوري وادوق واجرب واشوف هعمل ايه، بس حقيقي كان حراق جدا. هو دايما بيجي معايا كده زي حاجه كده، كيس السحري، كيس السحري اللي بيبقى كله شطه. شايفين ده كله؟ ده شطه. هديكوا تريك صغيره كده جميله. اول مره كنت حطيت الكيس ده كله، انا كنت جايبه كيس مملى وقدره، بان هو كان اول مره يجي في مصر الكلام ده كله، فحسيت ان انا يعني لازم احط كل المكونات، يعني شطه عادي يعني، ما تخيلتش اللي هيحصل. اول ما انا دوته وكلته حرفيا بقيت بدور على اي شكله، لبن، شوكولاته، مفيش. خلاص انا كنت ولعت ساعتها، مفيش اي 30,000 فايده، بس انا خلصت لغايه الاخر عشان انا دافعه فيه فلوس واكيد هيعجبني يا جماعه، اكيد حاضر، اكيد في قدره استحماليه، بس ما حصلش. فعملت بعد كده ايه في اختراع سحري استنى اجيبه كده. ايوه مالناش دعوه هو بتاع ايه، anyway برطمان نحتاجه دلوقتي قريب. لما نيجي نفرغ فيه العلبه مثلا النوع ده اهو من جوه مع السمسم بتاعه، ورق كيمباب متقطع صغنن، ورق كيم صغنوني كده حلو، والنكهه بتاعته. طيب هنعمل ايه؟ زي شطاطير كده، الناس اللي عندهم قولون، الناس اللي مش بيحبوا الشطه، ببساطه حل سحري، مش هنحط الكيس كله، بسيطه بس كده هنعمل خلاص. امال حضرتك فاكر ايه يعني؟ ايه. هنحط مثلا، انا عن نفسي هحط مثلا نصه، جميل، النص التاني هيتبقى هاخده زي ما هو، افتح البرطمان احطه فيه، احطه في التلاجة، بس كده هيبقى عندنا نص كيس نقدر نستفاد بيه بعد كده في اي حاجه، وفي نفس الوقت احنا دقنا وعرفنا النكهه بتاعته ايه. المهم انا حطيت ميه زي ما هما قايلين ليا جوه لغايه العلامه، تمام، بس انا ما حطيتش اي مكون تاني خالص. ليه؟ عشان المره دي مختلف الموضوع تماما. هما بيطلبوا مننا ان احنا نحط المكونات بعد ما ده يستوي، يتساب حوالي 4 دقايق مقفول مش 3 مثلا، ونفضي الميه لغايه لما نلاقي ان هو اوريدي الميه اللي عليه حاجه بسيطه جدا. هنعمل ايه زي شطار؟ هوريكم دلوقتي. النهارده يوم جديد وهجرب حاجه جديده. المفروض ده حاجه يعني نقدر نقول بيف فليفر، طعم اللحمه، الحاجه العاديه جدا. ده اقل واحد فيهم سعرات 300 سعر، يعني انا قلت ايه اخده على الفطار كعدد السعرات بتاعتي، تمام. المفروض اهو حلال كل حاجه من ساميان، هي بصراحه ليهم حاجات كتيره جدا جدا جدا. خلاص لما نيجي نفتحه زي تاني كده بالظبط، حاطينه جوه معايا البصل وحاجات اللي هي المجففه وكيس التوابل. في دايما هو الخط اللي هو جوه اللي لغايه هنا ده كده نعمله بالميه وبس يتاكل. لما اجي اكله اعمله احسب عليه الميه واقول لكم طعمه عامل ازاي. يعني هو المفروض ان احنا جربنا حاجات كتير قوي طعم الفليفر، بس عشان ابقى فاهمه الناس اغلب الحاجات دي كلها غالبا يعني قبل ما ادوق هيبقى طعمه فلات شويه، وهفهمكم يعني ايه لما اخلص عشان ابقى متاكده كلامي صح ولا لا. استنوني اجي اكله واشوف لكم انا لسه مخلصاه دلوقتي، وزي ما انا قلت كده طعمه فلات. هي كانت اول مره اجربه، بس انا توقعت من المكونات اللي عليه يعني فلات، يعني محتاج علشان طعمه يبان حاجات كتير تتضاف عليه. هو ما فيهوش ريحه الشطه خالص، الناس اللي مش بتحب الشطه خالص ممكن ده اختيار كويس. في فليكس كده، حاجات كده زي اللي بنشوفها في الانمي عادي جدا، شكله كيوت. حجمه صغير، ما اظنش يعني ان انا مش عارفه يعني، ممكن لو جبته يا اما معايا فلوس او هجيب حاجه تانية حجمها اكبر بس يعني تبقى عجباني اكتر يعني. سعراته مناسبه، بس زي ما قلت هو علشان حجمه صغير. الناس اللي هم ما بيحبوش الحاجه التقيله اللي بيعملوا قولون الحاجات دي كلها، ده هيبقى مفيد ليهم.
هل انا ممكن اجيبه مره تانية؟ انا واحده بحب الحاجات اللي هي الفليفر فيها عالي قوي، فلا ما اظنش الا لو انا بقى خلاص يعني معايا فلوس كتير هجيب كل حاجه بقى خلاص، فلا هحط اولويتي لحاجه تانية. باي باي.